باهي. دونك توا شنو باش نعملو باش باش نردو معناها التانك يساليني مع الاورينتاسيون نتاع السول. اوكي معناها سنة معناها كان الوقت لازم يطلع هذا اللي احنا الامتي اوبجكت اللي احنا عملناه لازم يساليني يفا فير اون روتاسيون بعد معناها يفا توجور اتر اليني مع الاورينتاسيون نتاع القاع. اوكي باش اللي باقي يبدا هوريزونتال. Donc, ce qu'on va faire, on va intégrer le stick to ground. Pour cela, il va falloir créer déjà, comment on va faire? Comment on va faire? علاش عملنا التابلو هذايا de type vector 3 هذا باش يسجل لي بوزيسيون نتاع التانك بتاعنا وباش يخرج منهم ان فيكتور اورينتاسيون. كيفاش باش ناخذ باغ اكزومبل ليكزامبل في الديسان هذايا نقولوا هنا هذايا هو التانك بتاعنا يفا افونسي هو سنة اوب هنا ناخذ هذايا يفا افونسي كيما تقول اكزامبل من البوان هذا حتى نقولوا احنا في الابديت هذه الابديت الاولاني في الابديت الثاني باش يلقى روحه هنايا. اوكي دونك عندنا دو بوان هنايا باش يكالكولي منهم ان فيكتور هذا وباش يرد الفيكتور هذا الفورورد نتاعو اليني مع الفيكتور هذايا ainsi de suite. دونك هذا في كل ابديت باش يكالكولي هذايا وحنا باش نقولوا له ما يعمل الكالكول هذا الا معناها تاع باش يليني الفيكتور فورورد نتاع التانك مع الفيكتور هذايا الا ما يكونوا لي دو بوين هذوما بعاد على بعضهم مش كونفوندو معناها كي بدا واقف سا سير ريان باش يكالكولي خاطر ما يجيش فيكتور فاسون سي ان بوين فهمت. دونك احنا نقولوا له الساعه قبل ما يعمل اي لينيومون لازم يشوف كان لي دو بوين بعاد على بعضهم سوفيزامون. اوكي دونك انسي دو سويت ومن بعد هو ادميتون باش يمشي للبوين الثالث هنايا يقدم او فير مزور. دونك باقي دوما يعمل لالينيمون وقت اللي باش يعمل لالينيمون مع ديك يحط الفيكتور هذا كيما هذا يفسخ لازمو البوان هذا بشكل من بعد ينجم يزيد نوتر بوان هنايا ويكالكولي منه زاد الفيكتور هذايا ومن بعد يقولوا هذا اليني مع هذا يانسي سويت وباقي من بعد يرجع يفسخ البوان الباقي باش يفسخ ليليمون زيرو نتاع الليستيري نتاعي. اوكي دونك سي سا ليدي. دونك سي سكون فا فير. دونك هنايا باش نقولوا له بعد ما يقد هذا كله يجي هكا هوني. دونك شنو باش يعمل دونك باش نقولوا له if ساعة اذا لي دو بوين سون ديستانكت قبل ما يزيدوا معناها هنايا باش نرجع للديسان تاعي قبل ما يزيد البوين الثاني لازم يلقاه ديستانكت من البوين الاولاني معناها في الكا هذايا باش نعمل كنترول زد فوالا في الكا هذايا معناها قبل ما يزيد البوين هذايا اوكي قبل ما يزيدوا البوين هذا لازم يلقى لوبجي ترانسفورم بوزيسيون تاعي بعد على البوين هذا وقتها يزيدوا. اوكي دونك هنا نقولوا له if transform سنة باش نقولوا vector 3 distance here vector 3 point distance de transform point position virgule هذيك track tank position معنا باقي باش يقارنوا مع الاليمون زيرو. voilà إذا الديستانس ما بيناتهم supérieur ou égal à 0,01 حتى كان هي ديستانس صغيرة تكفي باش تكالكولي منها فيكتور مفيد ما همش زيرو وقتها يزيد الاليمون الثاني. دونك يجي هوني يعمل تراك تانك شنو تانك كوس دو بوان اد ويحط البوزيشن ترانسفورم بوان بوزيشن اوكي بوان فيرجول. هنايا بروبليم صغير في الديبار سورتو في الديبار وقت باش يجي يعمل كومباريزون هذايا التانك بوزيشن زيرو نيكزيست با في الديبار
دونك لازمني هوني في ستارت نقولو تانك بوزيسيون دو زيرو إيجال ترانسفورم بوان بوزيسيون. اوكي حتى هنا بعد فما ان بروبليم صغير على الاخر ويسهل على الاخر تصليحه باش يجي مي سي با غراف اون فال غاردي من بعد تتفق بيه نفيقوا بيه الغلطه باش تصير من بعد مش غلطه هي فوز الي فوار باهي. دونك هنا راكم فهمتوا معناها نعاودوا نرجعوا للديسان نتاعنا باش بوان دو ديبار ديجا عطيتو هذيك في ستارت او حطينا زعما اون فا سوبوزي اللي هو هوني. دونك باش يبدا يقدم ديك ديستونس بعدت باش يزيد البوان الثاني ويخرج منه فيكتور هذا ومن بعد باش يليني الفورورد نتاع هذايا. وفي الحقيقه باش يليني الفورورد يفو كومبروندر نتاع تشايلد مش نتاع هذا نتاع هذايا اللي احنا عملناه بور لورينتاسيون. اوكي دونك هذايا باش يعمل لينيمون. دونك فو با اوبلي باش نحطو جيت تشايلد معناه هنايا توا هاكا زيد البوان الثاني سي بون سي بيان كل شيء. وهنا باش نقولوا له اف الليست نتاعنا وليو فيها دو زيليمون. دونك if tank position point count égal 2 معناها توا عندنا suffisamment عندنا 2 بوان باش نقدو في الفيكتور. وهنا لازمنا نديكلاريو ان فيكتور وهنا نعملو private de type vector 3 vect forward هنا نحطو vect forward égal باش يكون égal شنو باش يكون égal الديفيرنس ما بين لي دو بوان اللي عندي البوان الثاني موان البوان الاولاني. فهمت نرجعو باقي للديسان. دونك باش تلقى الفيكتور هذا لازمك تاخذ البوان هذا وتعمل موان البوان هذايا باش تلقى الفيكتور هذا. دونك تانك دو 1 موان تانك دو 0. اوكي باهي وجوست من بعد يعمل الالينيمون. تو عملنا الفيكتور باش نعمل الالينيمون. دونك نقولو ترانسفورم بوان جيت تشايلد خاطر مش نتاع البلاير مين بلاير باش نقولو نتاع التشايلد نتاعو اللي هو نرجعو للبحث اللي هو هذايا مش هذايا. اوكي هما زوز empty object في empty object. هذايا عاملينو لورينتاسيون هذايا تو سكي ديبلاسي وكل هذايا اللي فيه لي دو سكريبت stick to ground ou move tank. وهذا c'est juste il va servir à faire les orientations تاعنا. ok plutôt par rapport au pivot. voilà ok donc get child de 0 بعد ما فما كان هو point transform point forward voilà égal vect forward alignement صار. ومن بعد ينحي une fois نرجعو للديسان تاعنا une fois قد الفيكتور هذايا سي بون يفسخ الاولاني بشكل هذا يولي الاولاني بلوتو بشكل بعد كي يقدم يعمل ان دوزيام بوان يزيد يقد ان اوتر فيكتور منه ويعمل ان اوتر الينيمون. اوكي دونك لازم يفسخ البوان دوما يقد الفيكتور هذا لازم يفسخ البوان هذا باش ينجم يزيد ان اوتر بوان. دونك نعملو الكوموند نتاعنا باش نحيو البوان معناها داك يعمل الالينيمون. دونك لازم ينحي البوان الاولاني اللي هو هذا من الليست. دونك كيفاش تصير دونك تانك بوزيسيون هذيك بوان الكوموند ريموف ات ونحطو الاندكس 0. فوالا اوكي en même temps c'est bon صار l'alignement donc ويتنحى الكوموند déjà on laisse هذه. voilà نحطو play أنا مش قاعد يصير دقيقة برك. اوكي فما اي باهي اي عجب جو كرو لافوار في ديجا. هذه الغلطة هي الليست مش هكاك حقني عملتها هدايا
لازم تكون بوان اد، بوان اد، ونزيدو الفالور هذيك هكا. هذه غلط عملتها. دونك كنترول اس. هاك علاش حط لي قبيلك ليرور argument out of range. فهمتها؟ دونك سي بون. هذا اللي نحكي لكم عليه قبيلك. دونك لو بروبليم اللي باش يصير انه في البوان ديبار، خاطر هو كان في الفوق، ولا بلوتو كان لوطا وطلع الفوق. اوكي، دونك اوتوماتيكمون الفورورد ولا هكا، معناها هو توا في البوان ديبار هنايا اتنحي اغزو بكدا، معناها كان هوني وباش يطلع الفوق وميم طون ريت ولا. دونك ديكو الفورورد ولا هكا، هاك علاش حطوا من القدام هكا. يجي نشوفوا كان هما الباقي يخدم ولا هاكا الباقي يخدم. فوالا، دونك هاكا يطلع وقت لازم يطلع. فوالا، مي الموفمون إلي تري بروسك، خاطر سي نورمال، خاطر من البوليغون يصير هاك الشونجمون، معناها هذايا كالزربات الصغار اللي قاعدين يصيروا. دونك نرجعوا للديسان تاعنا في الوقت اللي يتعدى من هوني لهنايا، نفس بالضبط تحسب له ابابري باش تكون هكا، وبعد فرد ضربه يولي هكاك مع تيبون اون باراليل مع بلوتو فرد ضربه باش يولي هكا. احنا ماذا بينا نعملوها كلي ترانزيسيون تكون سموث، معناها كلي باش نقدوها ما بين الفيكتور هذا وهذايا بالفيكتور 3 سليرب. دونك نرجع هنا هاكا ريتو كل ضربات شاك فوا وين فما ان صوت سي كو تعدى من بوليغون لبوليغون. اوكي باهي. دونك كومون اون فا فير هذيك تو نرجعو من بعد نصلحوها كلي لو فات لي يجي فيرتيكال في ضربة، نرجعو لها من بعد. دونك كومون اون فا فير باش نعملو الكوروتين وباش نحطو فيها فيكتور 3 سليرب. دونك نجيو هنايا في هنايا دونك نسميوها اي enumerator. نحطو vector align هكا، ونعملو هكا فيو باش نستعملو اي كروتين. دونك نعملو private ready boolean ready. هلا if اليه نحطو ready equal true هنايا نقولو yield return. تو بور لانسون باش نحطها نال ومن بعد نرجعو لها من بعد. وهنايا باش يصير الالينيمون، معناها اون فوا تكالكول هذايا الدائرة هذي باش ناخوها ما عادش يصير هوني كنترول اكس. هنايا باش يجي جوست نكون با كالكولي الفيكتور نتاعنا. اوكي دونك هوني باش تجي هذايا نحطها كنترول في، دونك ايكال فيكتور 3 بوان سلير حلو بارونتيز، ونقولوا لها تمشي يعمل سلير باقي من الفورورد القديم فير فيكتور 3 فورورد اللي هو الفورورد الجديد فوالا، والبوان نتاعو 0 باغ اكزومبل 1. اون فار كان تكفي هذايا ولا. اوكي دونك ترانزيسيون كل مره يزيد 0 1 حتى لين يخلط، معناها حتى لين يمشي من هوني حتى لهدايا، هذايا لو با. وهذا حتى لين يتزاد حتى لين يخلط الان، يمشي من 0 حتى الان هذا. دونك تاو 0 1 بعد 0 2 0 3 0 4. اوكي دونك كونترول اس. وهنايا بيان سور نقولوا له ستارت، نقولوا له if false ready هكا. دونك نقولوا له يعمل الكروتين تاعنا. دونك ستارت كو روتين، ونحط هنا فيكتور align. فوالا دونك ستارت كروتين فيكتور الاين هنا بيان سور ready equal false. هنايا باش نقولوا له ما يمشي من بوزيسيون الا ما تصير رافريشيسمون تاع ليكرون تاعنا.
دونك هنا نقول له new wait for end of frame. Voilà. CTRL S. دونك ترى نشوفوا هكاك شنو تعطي. دونك كي العادة هكا يجي مشقلب هكا مي توا ريتو توا ما عادش فما كل ضربات سموث ولا يمشيو ريتا. فوالا دونك وقت لازمو يطلع وقت اللي لازمو يهبط. بون مازلنا مانيش نعملو في الكوليزيون بيان سور. دونك سي بون. بين نرجعو للسكريبت نتاعنا. دونك مادابيا لو كان نرجعو لهنايا سنة باش نثبتو في فازة دقيقة برك ابار لو فات لي جا كمقلوب ترى كي ندور ريت كي ندور هنايا ما يتبعش الا ما نعاود نزعل الفورورد الفلاش يتقدم باش يعاود يساليني. اوكي دونك كي ندور ريتا ولو في انتريسون ندور هكا وهو ماذا بيا ريت هنايا وقت لي ما نقدمش جوست ندور الثانج ما يدورش. علاش؟ خاطر هنايا هذايا هي اللي قاعدة بلوكي فيه. دونك هذا ماذا بيا نقول ما انه سيكزيكوت كان وقت اللي ننزل على الفلاش اللي تقدم معناها وقت اللي ندور ما سيكزيكوت با. دونك شنو نعمل؟ نرجع لك move tank player. Je vais déclarer une variable donc public statique boolean. نقول moving tank. اوكي وهنا نقول له اذا ننزل على الاب arrow تولي true donc moving tank قال true. اوكي ونجي هوني في الاخر نقولو نعاود نكتب هذايا نعملها كنترول سي كنترول في ونحطها فولس تولي اذا فولس معناها منيش نازل على اللي يتقدم. هذا يتنحى زايدة اوب تولي فولس هكا كنترول اس. دونك نعملو بلاي سنة مازال ما on n'a pas encore fini. نجيو هنايا نقولو هذايا if معناها هذايا نسيكزيكوت كان وقت اللي نزل على الفلاش يتقدم معناها الفاريابل هذيك ترو. دونك move tank player هكا وناخدو هذه نحطوها غادي. ونعملو كنترول اس. ترى شوفوا توا هذا كله اللي عملناه. سنة دقيقة برك حطيت كان اسم الكلاس ما حطيتش اسم الفاريابل بوليان. moving tank تولي true control s. توا سي بون. فوالا دونك هكا سي بون ترى والله سي بيان. هنا دون بيير هنا كما تقول بحجرة طيحنا زوز عصافر. علاش؟ خاطر ريت في الديبار ما عادش يجي خاطر لكم قلنا له ما يكتيفيك حكايتك الالينيمون كان وقت اللي ننزلوا على اللي يتقدم. دونك سي بون سا ماشي باهي. دونك هاكا وقت اللي فوالا هاكا سي بون باهي. دونك سي بون.
به تو الكاميرا باش نعملو لها الكاميرا فولو تاعها